بنسمع كتير عن السحرة اللي بتعمل عهود مع الشيطان، لكن عمرك تتخيل إن العهود دي بتكون مكتوبة وبيمضيها الشيطان بنفسه كمان؟ طب كنت تتخيل في يوم إن أحيانا الشيطان هو اللي بيختار ناس ويعرض عليهم خدماته من غير ما ياخد معاهم العهد؟ في حلقة النهاردة هحكي لك قصص كتير جدا، فركز معايا علشان ما تتوهش مني. بس ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل الجرس علشان توصل لك كل فيديوهاتنا، وخليكم معانا. اهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامج الحاوي. سحرة كتير جدا على مر العصور قالوا انهم قابلوا الشياطين وعملوا معاهم عهد، لكن طبعا الشياطين كانت بتحضر على شكل غير شكلهم الحقيقي، فكانوا بيحضروا مثلا على صورة قطط او كلاب وغيره. بس طبعا كل ده بعد ما الساحر يكون قرأ مجموعة من كتب السحر وتعلم كل اللي فيها كويس جدا، وبدأ ينفذ الطلاسم اللي فيها بالحرف. بيبدأ يحضر الشيطان، وتحضير الشياطين ليها طرق كتير اعترف بيها السحرة، منها طرق حقيقية ومنها طرق تانية قالها السحرة وهم في وضع هلوسات من شدة التعذيب اللي كانوا بيتعرضوا. زي مثلا أول طريقة بتقول إن الساحر يخرج في ليلة مقمرة، يعني القمر فيها مكتمل تقريبا كده عند نص الليل، ويروح في مكان بعيد عن الناس، بعيد عن العمار، ويدور على بيت مهجور أو خراب، وبعد كده يخلع الملابس بتاعته تماما ويرسم دايرة كبيرة، وبيبدأ يكتب مجموعة من الرموز جوه وبره الدايرة، بتكون عبارة عن أسماء الشياطين اللي هو عايز يتواصل معاهم. لا مش دي والله، دي مجرد ديكور تافه، سيبك منه وركز معايا. بيبدأ الساحر يردد اسم الشيطان اللي عايز يحضره، وبياخد معاه إناء من الفضة بيشوه منظره وبيلوثه ويحطه جوه الدايرة، وطبعا بيكون حاطط جوه الإناء ده مجموعة معينة من الحبوب، وكل ده طبعا على أضواء الشموع. يا دي النيلة، مش دول! بيبقى الساحر ماسك في إيده شمعتين وبينط ويرقص جوه الدايرة زي القرود، ويفضل ينشد أغاني الشياطين، ويفضل يتنطط جوه الدايرة ويرفع العهد اللي هو كاتبه علشان الشيطان في الهواء، ويقرأ النصوص اللي فيه ويقول التعاويذ بالظبط زي ما قراها في الكتب. في الوقت ده بيكون مندوب الشيطان حاضر، موجود من الأول خالص، وشايف الساحر ده وبيراقبه علشان يتأكد إنه جاد في اتباع الشيطان. وبعد ما الساحر يتمم كل الخطوات بيظهر له مندوب الشيطان في أي هيئة زي ما قلنا، وياخد منه العهد ويطلب منه إنه يروح للعمدة. مقصود بالعمدة اللي هو عمدة السحرة في المنطقة اللي هو فيها، علشان هيقول له على ميعاد حفلة التعميد بتاعته، ومنها جت كلمة العمدة. حفلة التعميد دي بقى بيسموها الثبات. الطريقة التانية تقريبا زي الأولى، بيروح برضو الساحر في مكان مهجور أو خراب، بس هنا بيكون معاه مجموعة من الحيوانات بيبدأ يذبحهم بترتيب معين، وبيجمع الدم بتاعهم في إزازة قذرة، وكالعادة بيكون عاري تماما وبينشد الأغاني اللي بتمجد الشيطان. وبعد ما يخلص بيذبح جدي ويقدمه كهدية للشيطان، ويقعد يتوسل للشيطان علشان يظهر وياخد منه العهد. وبرضه بعد ما ياخد منه العهد يقول له روح للعمدة علشان يقول له على ميعاد حفلة التعميد اللي هي الثبات. الطريقة الثالثة إن الساحر قبل شروق الشمس يروح غابة ويدور على شجرة غير مثمرة، يعني ملهاش أي ثمار، ويقطع منها غصن باستخدام مبرد أول مرة يتم استخدامه، وتاني يوم ياخد الغصن وحاجة بيسموها حجر دم، ويدخل غرفة خاصة في المنزل بتاعه. بيرسم مثلث متساوي الساقين، وبيحط شمعة سودة في زاوية من زوايا قاعدة المثلث، ويبدأ يقول طلاسم، ويكمل كل الطريقة دي لحد ما يسمع صوت الشيطان. ما بيشوفوش، بس بيسمع صوته وهو بيأمره انه يكرر كل اللي هو عمله ده تاني، بس باستخدام المواد النتنة. وبيفضل الساحر يكرر كل اللي هو عمله ده لحد منتصف ليل اليوم التالي. بيحضر الشيطان وبياخد منه العهد،
ويأمره يروح للعمدة علشان يقوله ميعاد حفلة التعميد. ولما الساحر ده أصلا بيروح للعمدة بيكتشف إن العمدة مستنيه وعارف إنه جاي، وبيقوله بعض النصايح والتعليمات اللي لازم يمشي عليها بالحرف علشان حفلة الثبات. الطريقة الرابعة بقى منقولة عن كتاب المعتقدات السحرية في المغرب، اللي المؤلف بتاعه بيقول إن اللي عايز يتصل مع الشياطين لازم ينسحب من الحياة العادية ويبدأ ينغمس في حياة تانية مسكونة بالأرواح. وعلشان يختار الجن الخادم اللي هيفضل ملازم ليه على طول لازم يفضل 101 يوم بعيد تماما عن الناس، ما يتصلش بأي حد ولا يحلق ولا يغتسل. وطبعا طول الفترة دي الساحر ما بياكلش غير التمر والحليب وخبز الشعير، وكل يوم مع شروق الشمس وغروبها بيحرق جلد تعبان مع خليط من مجموعة من المواد التانية. في اليوم 101 بيبص الساحر على صورته في المراية على أضواء الشموع، بيلاقي الجن الخادم بدل انعكاس صورته في المراية، وده دليل على إن الساحر نجح وهيبدأ الفترة الجاية يستعد علشان يعيش فترة جديدة بس مع الجن الخادم. هيتكلموا فيها بلغة خاصة وهيعلموا مجموعة من الرموز اللي هيستخدمها في الطلاسم. الطريقة المغربية الغريبة في تحضير الجن اللي ما زالت بتمارس في بعض المدارس السرية في مدينة سوس شبه تقريبا طريقة تانية حكاها ساحر مغربي للطبيب الفرنسي موشون، اللي اتكلم عنها في ملاحظاته عن السحر في المغرب في القرن الماضي. وبيقول إن علشان الشخص يبقى ساحر أو طالب بتعبير موشون لازم يبلغ الشياطين يقولوا رغبته للسلطان الأكبر للجن، ويروح يعيش بعيد في أحد الأودية وياخد معاه مراية معمولة من برواز من خشب الأبانوس. بيعمل الساحر جنبه كده حاجة زي موقد ويولع فيه أنواع معينة من البخور، ويمسك المراية ويفضل يتمتم بأنواع وكلمات غريبة من الطلاسم، وبيغير الملابس بتاعته كل ساعة بالظبط. وطبعا طول الفترة اللي الساحر بيقضيها في الوادي ما بياكلش غير النواشف، يعني مثلا الخبز اللي من غير ملح والتين الناشف والزيتون وهكذا. وبعد مرور كام يوم بيظهر له الخادم في المراية ويقول له لقد أزعجت كل الدار السفلى اللي هو عالم الجن، وينصحه يقول له سوف ترى مرور الجيوش السبعة لسلطان الجن اللي هي الأفاعي والعقارب والحيوانات المتوحشة، فلا تخف وحاذر أن ترد على من يكلمك منهم. بعد كده بينسحب الخادم والساحر بيبدأ يشوف الكتائب السبعة جاي بعدهم السلطان راكب على الحصان بتاعه، فبيجري الساحر فورا ويمسك لجام الحصان بتاع السلطان اللي هو سلطان الجن ويقول له على طلبه. وفي الغالب السلطان بيدي الساحر خادم من الجن يفضل ملازم ليه. بيبدأ الساحر يولع بخور فبيطلع عمود من الدخان بيتحول لقطعة من الخشب بتتحول لأفعى، وتفضل تتحول من شكل للتاني لحد في النهاية ما تتحول لشاب جميل ماسك في ايده سكينة عليها دم، هو ده الخادم. ويبدأ الساحر يبادل التحية مع الخادم ويطلع من جيبه علبة صغيرة. بيبدأ الخادم حجمه يقل لحد ما يدخل جوه العلبة، فبيقفلها الساحر ويخليها معاه للأبد. أما بقى لو كانت امرأة، يعني واحدة ست هي اللي عايزة تبقى ساحرة، فلازم تمارس أقذر الممارسات لحد ما تقدر تقنع الخادم إنه يبقى ملازم ليها ويخدمها. كلام كبير، قلنا عقود وثبات وحاجات كتير قوي. تعال أوضحها لك. أنا واحد من الناس لما كنت بسمع إن الساحر عمل عقد أو عهد مع الشيطان إن هو مثلا بيقدم قرابين للشيطان أو بيقدم له خدمات، فالشيطان بيرضى عنه وينفذ له رغباته. ودي حاجة قالها فعلا معظم السحرة. يعني مثلا الساحر التائب حامد إدريس كان بيقول للناس هاتوا حاجة نذبحها لله، فكان مثلا يجيب فرخة ويذبحها قربان للشيطان، وبعد كده يقول للناس أنا هدخل الأوضة دي أصلي وادعي إن ربنا يحقق لك طلبك. وطبعا كان بيدخل الأوضة دي يسجد للشيطان، فالشيطان يرضى عنه ويحقق له طلبه. وهنتكلم عن الموضوع ده بالتفصيل ما تقلقش في حلقة خاصة عن السحرة
لكن في لقطة مثلا زي فيلم جوست رايدر لما المفروض انه مضى عقد مع الشيطان، كنت ببقى فاكر ان دي حاجة توضيحية علشان توضح للمشاهد ان الساحر او الشخص ده عمل عهد مع الشيطان. وليه نروح بعيد؟ مسلسل ونوس بتاع العبقري يحيى الفخراني لما كان قاعد ومجهز العقد علشان يمضي عليه وفي الاخر مات. لكن تتخيل ان الموضوع طلع بجد؟ تعال احكي لك عن العقود اللي بتتعمل وعن اجتماع الثبات اللي بيعملوه السحرة. سنة 1916 تم إعدام الساحرة الكبيرة ستيفون دي أوديت اللي كانت مشهورة بساحرة البرانية، وأظهرت للقاضي عقد عملته مع الشيطان عبارة عن قطعة من جلد قط أو كلب مكتوب عليها بالدم وملوثة بالقاذورات اللي مستحيل أي إنسان يقدر يتحمل شكلها أو ريحتها. سنة 1934 تم إعدام الساحر أوربان جوانديه، وقدم للقاضي أقذر وأخبث عقد عمله مع الشيطان اللي مازال فيه نسخة موجودة منه في المكتبة العامة في باريس. كمان في نسخة من العهد اللي بين الشيطان وبين الساحر دانيال سالوثنوس أستاذ اللغة العبرية اللي باع روحه للشيطان في العقد ده، علشان كده مات بسرعة. والعقد ده في نسخة موجودة منه برضو في المكاتب. سنة 1929 تم ترجمة كتاب ميثاق الساحر مع الشيطان للأسقف فرانسيسكو ماريا جوتش، وتم نشره في انجلترا، ومكتوب فيه ان في خانة احد الكاتدرائيات عقد عجيب جدا ممضي من الشيطان الاكبر بنفسه، وعمله ابليس مع احد القساوسة وبلغة معقدة جدا مفيش اي استاذ لغة قدر انه يترجمها ولا حتى يفهموا منها سطر واحد. كل اللي فهموه هو اسم القس اللي مضى على العقد، وشغل عدد كبير جدا من رجال الدين والقضاء علشان يفهموا الشروط والنصوص والالتزامات اللي مكتوبة في العقد ده. طيب دي كانت العقود. ايه بقى الثبات؟ شوف يا سيدي، كلمة ثبات جاية من اللغة العبرية شابات، جمع سبت اللي هو يوم السبت في اللغة العربية، وده دليل اكيد على يهودية الممارسات دي، ودليل تاني على ان السحر كفر والساحر كافر. اليوم ده بيبقى حاجة كده زي اللي شفناها في فيلم هانسل اند جريتل ويتش هانترز، لما السحرة كلهم اتجمعوا في يوم معين علشان يمارسوا الطقوس بتاعتهم. هو ده الثبات يا معلم. في العصور الوسطى كان معروف عن السحرة انهم بيعملوا تجمعات سرية بيحضر فيها الشيطان بنفسه، وبيسموها الثبات. اجتماع بيحضر فيه عدد كبير جدا من السحرة لتجديد العهد مع الشيطان أو تعميد السحرة الجدد، وده يعتبر أهم وأكبر اجتماع للسحرة. عالم الثبات نصه خيالي ونصه حقيقي، يعني كتير جدا من العلماء اللي اهتموا بدراسة العالم ده في العصور الوسطى زي الدكتور بيتر هينينج اللي جمع دراسات كتير جدا من الباحثين زي الدكتور مارغريت موراي والدكتور مونتاجو سوزرز، اللي استنتجوا ان معظم اللي بيحضر الاجتماعات دي هم اصحاب الديانات الوثنية اللي هدفهم المحافظة على عادات الديانات بتاعتهم. اما الغالبية فهم السحرة اللي جايين يعبدوا الشيطان ويقدموا فروض الولاء والطاعة. في تقارير كتير جدا عن الثبات من اول القرن ال15 لحد السنين اللي بعده كلها، اللي بيقول ان الشيطان بيظهر بنفسه في وسط الاجتماع، واول ما العدد بتاع السحرة يكتمل يبدأ الاجتماع على طول، وبيكون في النص كده طاولة مستديرة كبيرة جدا عليها مجموعة من اللحوم النية والنبيذ. في ليلة التعميد بيبدأ السحرة يتجمعوا، وعلى السحرة النساء ان هما يتزينوا، خصوصا ان دي هتبقى اخر مرة المية والصابون يلمس جسمهم، وبتتعمل في اماكن غريبة زي الكهوف او الصحاري او الغابات او جنب المقابر او شطآن البحر، اللي هي الاماكن اللي الناس بتخاف تروحها. وكل ساحر بيجيب معاه صليب خشبي وقطعة من القربان المقدس، وبعد تجمع كل السحرة بيخلعوا الملابس بتاعتهم ويبدأوا يرسموا الطلاسم الملونة اللي بتستدعي الشياطين، ويبدأوا انهم يرقصوا ويغنوا، بس طبعا لا الاغاني بتاعتنا ولا الرقص العادي بتاعنا. بيرقصوا رقصات اسمها الرقصات الشيطانية اللي بتستهوى الجن، وكمان الاغاني عبارة عن اغاني تمجيد للشيطان. وفجأة بيحضر الشيطان على شكل نص انسان
ونص حيوان، اللي هو بمعنى أصح بافوميت أو بافميتس، عبارة عن جسد إنسان براس كبش. وفورا السحرة بتجتهد في إرضائه، بيجروا عليه ويفضلوا يبوسوا حتى الحوافر بتاعته. وبعد كده يبدأ العمدة اللي هو رئيس حفلة التعميد الساحر الأكبر إن هو يقدم السحرة الجدد، وكل واحد لما بيتنده على اسمه بيرمي الصليب الخشبي وقطعة القربان المقدس اللي معاه في الأرض ويدوس عليهم، أو الكتب السماوية عموما. وبعد كده بيجي العمدة ويجيب طفل ويذبحه ويلوث نفسه بالدم بتاعه ويغرق كل السحرة الحاضرين بالدم لحد ما دم الطفل ينزف بالكامل. وبعد كده بيرميه مع مجموعة الحيوانات اللي بيقدموها قرابين واللحوم اللي هيطبخوها وياكلوه. وبعد كده كله يجدد العهد ويقدم فروض الولاء والطاعة. هنا بقى بتظهر حاجة اسمها بصمة الشيطان، باختصار مندوب الشيطان بيختبر عزيمة كل شخص عايز يبقى ساحر، فيطلب منه ان هو يشتم الأديان علنا في وسط الموجودين، وان هو يركع للشيطان. وأول ما بيركع للشيطان بيضربه برجله ضربة قوية جدا لدرجة انه بيقع على الأرض وبينزف دم، لدرجة ان الدم ده بيختلط بالتراب. فبيطلب منه الشيطان انه يكتم الدم ده بالتراب، وبعد كده يمضي العقد ويديه للشيطان. واول ما الشيطان بياخد منه العقد بيبصق عليه. بتيجي بقى على جسم الساحر في اي مكان فبتعمل علامة زي قطعة النقود، بتبقى علامة ظاهرة وبتبقى لونها غامق. حتى ان القضاة لما كانوا بيعذبوا السحرة كانوا بيسخنوا دبابيس على النار ويغزوهم في المنطقة دي، فما كانوش بيحسوا بأي ألم ولا حتى بتنزف دم. زي الساحرة الكبيرة أنا بولين اللي كانت زوجة هنري الثامن وأشهر ساحرات العصر، وكانت بتقتل كل اللي يعارض جوزها، لدرجة إنهم بيقولوا إنها في ليلة واحدة قتلت 12 ساحر وكاهن وقسيس لمجرد إنهم عرضوها. وكانت البصمة دي هي الدليل الأكيد إن الشخص ده ساحر مهما حاول ينكر. انت لسه معايا ولا ايه؟ انا كده كلمتك عن بعض طرق تحضير الشياطين، وعن العقد اللي بين الانسان والشيطان، وعن حفلة التعميد او الثبات. طب هل فعلا الشيطان ممكن يختار شخص من البشر ويقدم له خدمات بدون عهود؟ خلينا متفقين ان مفيش اي حاجة اسمها جن يخدم انسان، مفيش اي سبب منطقي يخلي الجن يخدم الانسان. حتى السحرة اللي اتكلمنا عليهم من شوية ما عندهمش جن بيخدمهم، هم عبارة عن خدم للشياطين. فالشيطان اللي هم بيخدموه بيبعت مندوب من عنده يساعد الساحر ده، مش خادم ليه. والشيطان عنده حيل كتير علشان يقدر يضحك على الإنسان. يعني مش شرط إنه يظهر للإنسان ويقول له أنا جاي أخدمك بدون عهد، بس ممكن يخلي الإنسان هو اللي خادم ليه بدون رغبته أو إرادته. كلام كبير. تعال أقولك أمثلة علشان نفهم سوا. لما تقرأ مجموع الفتاوى لشيخ الإسلام ابن تيمية هتلاقي موقف غريب جدا. أحد الصالحين لما نام شاف حلم غريب جدا. شاف عرش عظيم حواليه نور من كل اتجاه، وصوت بينادي عليه بيقول له يا فلان أنا ربك وبحلل لك اللي حرمته على غيرك. فرد وقال أنت الله الذي لا إله إلا هو، اخسأ يا عدو الله. وفجأة حصل مشهد كده زي المراية لما تتكسر، النور اختفى وتحول لضلمة، والصوت ده كلمه تاني وقال له يا فلان انت فلتت مني المرة دي لذكائك وشدة إيمانك. طبعا ده كان إبليس. وعلى فكرة الموضوع ده مازال مستمر لحد دلوقتي. يعني أحد المتابعين كتب كومنت وقال على فكرة أنا شفت ربنا في الحلم وأقدر أعمل أي حاجة أنا عايزها. وده بيوضح لك طريقة خداع الشيطان للإنسان. برضو مش شرط موضوع الحلم ده، ممكن يكون في راجل صالح الشياطين عايزة تضله، فبيعملوا ايه؟ بيتمثلوا له في صورة أبيض فابيض ويطلعوا له ويقولوا له انت راجل صالح وإيمانك قوي جدا، واحنا ملايكة ربنا بعتنا
علشان نخدمك. وطبعا علشان الموضوع يتسبك كويس بيبدأوا يطلبوا منه ان هو يصلي ويصوم ويقرب من ربنا اكتر علشان يصدقوا، ويفضل ماشي وراهم واحدة واحدة لحد ما يوصل في النهاية للكفر. وده بوست انا شفته على الفيسبوك بنفسي لشخص كاتب بالحرف: اي شخص يقولك انا معايا جن بيخدمني ده كافر. الروحاني هو شخص معاه ملايكة بتخدمه. انت متخيل؟ بس الشيطان هدفه الأكبر إنه يقدر يخدع النخبة أو قادة العالم، لأن بسهولة يقدر يغير ملامح العالم. يعني ممكن يخليهم يوافقوا على بعض القوانين زي السماح بعبادة الشيطان تحت مسمى الحرية مثلا. طب بلاش أقولك على كارثة كبيرة جدا وخدعة كانت السبب في حرب عظيمة. الشيطان استعمل نفس الخدعة اللي فاتت وقدر يقنع الرئيس الأمريكي جورج بوش الابن ويقول له إن حرب العراق دي بأمر إلهي. مش مصدقني صح؟ الصحفي الفرنسي جان كلود موريس قال في كتابه: لو كررت ذلك على مسامعي فلن أصدقه. يدعي بوش أنه يتلقى يوميا رسائل مشفرة يبعثها له الرب عن طريق الإيحاءات الروحانية والأحلام الليلية. وبيقول برضه في كتابه عن حديث مسجل مع الرئيس الفرنسي جاك شيراك، وكشف له صفحات جديدة من أسرار الغزو الأمريكي للعراق. وبيقول شيراك: تلقيت من الرئيس الأمريكي جورج بوش مكالمة هاتفية في بداية 2003 اتفاجئت فيها بطلب الرئيس بوش موافقتي على ضم الجيش الفرنسي للقوات المتحالفة ضد العراق، مبررا ذلك بتدمير آخر أوقار يأجوج ومأجوج. وبيضيف في صفحات تانية وبيقول إن شيراك ما كانش مصدق نفسه لما الرئيس بوش كلمه تاني قبل الغزو الأمريكي للعراق بأسابيع بيطلب منه التراجع عن قرار معارضة قرار الهجوم على العراق، وبيأكد له مرة تانية إن الحرب دي بتستهدف القضاء على يأجوج ومأجوج اللي بيعملوا على تشكيل جيش إسلامي متطرف هدفه تدمير إسرائيل والغرب المسيحي. وكمان اندهش أكتر لما بوش كلمه في مناسبة تانية في مكالمة هاتفية بيقول له حرفيا إنه تلقى وحي من السماء لإعلان الحرب على العراق. بيقول له إن يأجوج ومأجوج ظهروا في العراق وهو رايح يطاردهم علشان ناويين يدمروا الغرب المسيحي. وطبعا يقال إن في أسرار تانية كتير جدا عن هتلر ونابليون مشابهة للأسرار دي ما يعرفهاش غير قادة العالم. دي كانت حلقتنا عن العهود اللي بتتم بين الإنسان والشيطان، وكمان عن حفل الثبات وطريقة خداع الشيطان للإنسان. لو عجبتك الحلقة اعمل لايك، عايزين الحلقة دي تعدي ال1000 لايك. ولو شايف ان الحلقة دي ممكن تفيد غيرك اعمل شير. ما تنساش السبسكرايب علشان تشوف كل الحلقات الجاية. ما تنساش طبعا تشوف الحلقات اللي فاتت. استنونا.